بطل وحيد لا تطيش سهامه، ذو مسميات موبق الشيطان، هو جنة إني أرى أثماره، وقطوفه قد ذللت لجناني، ألفيته بحر الحقائق والهدى، ورأيته كالدر في اللمعان، قد مات عيسى مطرقا ونبينا حي، وربي إنه وافاني، والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قائدا بمكاني، ها إن تظنيت ابن مريم عائشا، فعليك إثباتا من البرهان، أفأنت لاقيت المسيح بيقظة، أو جاءك الأنباء من يقظان، انظر إلى القرآن كيف يبين، أفأنت تعرض عن هدى الرحمن، فاعلم بأن العيش ليس بثابت، بل مات عيسى مثل عبد فاني، ونبينا حي، وإني شاهد، وقد قد طفت قد